مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في حلقة جديدة من هاشتاج بالعراقي. واليوم احنا حقيقة راح نتحدث في ظاهرة الحقيقة قد أشوفها هي ظاهرة جيدة وإيجابية. الحقيقة قام بها بعض السياسيين، وهذه الظاهرة هي الحقيقة من الظواهر المهمة جدا في مجتمعنا العراقي، واللي حقيقة يمكن تعبر عن تطور المجتمع العراقي بطريقة إيجابية وجيدة. قبل فترة كان هنالك من قرار تم طرحه من قبل أعضاء مجلس النواب بقانون حماية الطيور المهاجرة، وهذه الطيور المهاجرة الحقيقة كان لها حق من حقوقها على بوجودها طبعا في الفضاء العراقي. ولذلك بعد أن كان هنالك من تطور عالي جدا بالنسبة لكل المفاصل الدولة العراقية، وأيضا التفاصيل الجيدة والإيجابية اللي قدمتها الحكومة العراقية وأيضا العراقيين وبعض السياسيين إلى كل الكائنات الموجودة على كوكب العراق. الحقيقة كان هنالك من خطوة إيجابية احنا شفناها الحقيقة من خلال برنامج هاشتاج لمنح بعض الطيور باعتبارها موجودة اليوم على الأراضي العراقية، منح هذه الطيور حق التعليم. شلون؟ حق التعليم في العراق هو يعني ضمن الدستور هو مكفول للجميع، وبما أنه هو مكفول للجميع فلذلك كان ضمن هؤلاء الجميع وضمن الأهداف السياسية لبعض السياسيين بأن يمنحوا هؤلاء الطيور حق التعليم في العراق من خلال يعني مؤسسات تعنى بتدريسهم وأيضا تعليمهم أبرز الحضارات العراقية، وأيضا ضمن الدروس اللي يتعلموها الطلاب. كل اللي قلته هذا عبارة عن قصة هي يعني خيالية، لكن السياسيين حطوا لنا إياها واقع. شلون؟ وليد الصالحي مراسلنا في محافظة كربلاء ذهب إلى مدارس في منطقة السويدات، وهذه المنطقة تقع في محافظة كربلاء، لكن هذه المدارس هن مدرستين، كل مدرسة بها لغز، مثل ما واحد يفكر بها أو ممكن تيجي في باله، إلى أنه مثل ما أنت تعرف السوق بس ما عندك سيارة، والثاني عنده سيارة يعني بس ما يعرف يسوق. فاحنا نفس الموضوع صارت عندنا هاي السالفة. خلينا نشوف الجولة الخاصة بوليد الصالحي اللي راح بها إلى مدارس كرفانية في محافظة كربلاء. قبل أن ننتقل فقط للجولة فقط أذكر المدارس الكرفانية هي إحدى الحلول الترقيعية للمناطق المنكوبة اللي تعلن وفق الأمم المتحدة، لكن مرحبا بكم في العراق اللي عنده المدارس الكرفانية أسوة بالمدارس الطينية، أسوة بالمدارس الطابوقية، وأسوة علامة استفهام. خلينا بعد جولة. الرحمن الرحيم. حاليا احنا اليوم واقفين على مدرسة في منطقة نهاية السوادة بداية الشريعة. هاي الأرض اللي احنا هسه واقفين عليها هي سنة 27 إصلاح زراعي، يعني الأرض غير أصولية. قصة هذه المدرسة قبل سنة ونص تم افتتاح هذه المدرسة من قبل السيد مدير تربية محافظة كربلاء الأستاذ عباس عودة، وتم تجهيز هذني الكرفانات اللي أمامكم بالرحلات والمراوح والإنارة بشكل كامل. إلى أن الغريب بالموضوع أن هذه المدرسة تفتتح في منطقة ما بيها طلاب. هسه تصور إن شاء الله المنطقة وتشوفها ما بيها لا سكان لا طلاب، ما بيها أي أحد يزورها. مجرد صار سنة ونص رحلات هنا محطوطة بهاي الكرفانات، ما حد مستفيد منها، ماكلها التراب وعليها أعشاش مال العصافير والطيور. ومدارسنا تعاني معاناة كبيرة ونقص كبير بالرحلات المدرسية، ما حد يجهزها. إضافة إلى أن هذه المدرسة تبعد عن مدرسة أخرى أصولية مسجلة باسم مديرية تربية كربلاء، مجهزة بكرفانات، تحتاج إلى سياج BRC وتحتاج إلى رحلات. مجرد ننقل الرحلات من هذه الكرفانات نوديها إلى المدرسة الأخرى اللي بيها تعداد سكاني وبيها طلاب ما يقارب 250 طالب ابتدائية وأكثر من 100 طالب متوسطة. فإلى مديرية تربية كربلاء أريد تسمية بسيطة لهذا الموضوع اللي قاعد يحصل. مدرسة ما بيها طلاب يفتحون بيها يخلون رحلات ويجهزوها، ومدرسة سكانية هسه راح نسجلها ونصورها وتشوفوها بيها طلاب ويحتاجون رحلات، ما حد يرضى يجهزهم بالرحلات وما حد يرضى يسوي لهم سياج BRC. نفس المنطقة لكن تبعد بعد تقريبا 3 كيلوات، لأن هاي منطقة زراعية بذيك المنطقة سكنية. هسه تصوروها وتشوفوها.
هاي المدرسة اللي يشوفوها، هاي الكرفانات، مدرسة أصولية وعدم بها موافقة من وزارة التربية ومن مديرية التربية، لكن للأسف هاي المدرسة تجهزت بالكرفانات لكن لم تجهز لا بالرحلات ولا بالسياج. هاي المدرسة تكون داخل هاي المنطقة اللي بها حوالي 400 بيت سكني، إضافة إلى ذلك أنه بها هاي المنطقة بها ما بين 150 إلى 250 تلميذ ابتدائية، إضافة إلى ذلك هنالك أكثر من 200 طالب اللي هم يعتبرون المتوسطة وإعدادية. هاي المدرسة كاملة كل شيء ما ناقصها فقط أنه تجهز بالرحلات والبي ار سي. وللأسف أن مديرية تربية كربلاء تجهز المدرسة التي تبعد حوالي 3 إلى 4 كيلومترات عن هذه المنطقة اللي هي تعتبر السكنية، تجهز بالرحلات وتفتتح من قبل مديرية تربية كربلاء، ولكن لا يوجد فيها أي طالب. المدرسة صار لها مفتوحة حوالي سنة وأكثر من سنة، المدرسة اللي أحكي عليها الغير نظامية واللي أرضها أيضا غير نظامية مفتوحة صار لها أكثر من سنة، والمدرسة ما بها أي طالب ولا بها أي معلم، مجرد افتتحت للإعلام وافتتحت من أجل مصالح سياسية. لا نعرف لماذا افتتحت المدرسة البعيدة عن الدور السكنية، وهاي المدرسة اللي تحتاج فقط رحلات جاهزة وكاملة من كل شيء، الكرفانات جاهزة، مي جاهزة، كل شيء جاهزة، بس تحتاج رحلات وبآسي. ننتظر إجراء سريع من مجلس محافظة كربلاء ومن محافظة كربلاء بحق هاي المنطقة المنكوبة اللي طلابهم يداومون الآن في منطقة الحر حوالي 5 كيلومترات، وصار لهم 5 أيام ما مداومين لأنه المنطقة بسبب الأمطار ما تقدر تدخل لهم الخطوط. 5 أيام ذولا شنو ذنبهم ذولا التلاميذ؟ 5 أيام صار لهم ما مداومين لأنه السيارات ما تقدر تدخل لهم. وهاي المناشدة أتمنى توصل بأسرع وقت. ناشد المسؤولين على هذه المنطقة اللي تبعد عن الحر كيلومتر كيلوين متر، كلها تراب وطين، ونعاني عن المدرسة اللي أطفالنا تداوم بالحر بحي العسكري وخطوط وكوسترات ما تجي، صار 5 أيام زين، وهاي أطفالنا قدامكم، وهاي المدرسة متروكة صارها سنة كاملة، وهاي الأرض حتى طلع بها أشكال أنواع الحشيش زين. إحنا نريد مسؤول يجي ويشوف حال الطلاب زين، شنو ذنبها؟ انصرفت الأرض للتربية وتبرعت الناس خير الله عليهم، السادة البطاط تبرعوا بالقاع وصارت ملك للتربية زين. جابوا المسؤولين وخلوا كرفانات المدرسة ثانية بأرض مال ناس ما موجودة أصلا ومو للدولة زين. شنو ذنبنا احنا؟ نريد حل. المسؤولين انتخابات واجت الانتخابات وراحوا هناك يم ناس على مود ينتخبونهم وتركوا هاي المدرسة اللي قانونية وكادر تدريسي عندنا بالمنطقة زين، وطلاب رحلات وسياد. شنو قيمته هو؟ 5 ملايين 10 ملايين؟ ليش هاي مدير التربية يجي يفتتح مدرسة غير قانونية ويعرف بين هاي القانونية الأرض تابعة للدولة وإلى للتربية ويروح يفتتح على مود مسؤولين؟ شنو السبب يعني؟ وهذا احنا الله موجود واهل البيت موجود، شو الناشد بعد؟ شو الناشد مسؤول يجينا؟ ما كل مسؤول ما اجانا. وبشر الذين امنوا وعملوا الصالحات ان لهم جنات تجري من تحتها الانهار. اناشد المسؤولين بان هاي مدرسه عامه لكل الطلاب، هنا اكثر من 250 طالب ابتدائيه يروحون، يعني مدرسه تبعد من هنا حوالي كيلوين او 3 كيلوات، وهاي المدرسه قانونيه اصوليه، وطلابنا يعني شنو ذنبهم بالمطر؟ صار لهم 5 ايام ما مداومين، يعني الله ما يرضاها. المسؤولين ناشدهم بان يسوون لنا حل لهذه المدرسه. هاي قدامك هاي الطلاب كلها صار. طالب انت؟ نعم سيدي. يا صف انت؟ انا بصف الاول متوسط، وهذول كلهم ابتدائيه من الرابع الى صف الاول متوسط، كلهم بدون مدارس. يعني يسوون لنا حل. طبعا مدرستنا بعيده جدا. شلون تروحون؟ عن طريق الكوسترات تيجي لهنا بس باوقات اللي يعني ماكو مطر، صار لها 5 ايام بالمطر وهاي ما يجون.
يعني ناشد المسؤولين بيسوون لنا حل. هاي المدرسة موجودة، هاي المدرسة قريبة وبيوت سكنية اكو موجودة هنا، فبس نريد من المسؤولين انه يكملون لنا هذه المدارس لاجل هاي الطلاب يكسب بهذا العمل الصالح دنيته واخرته. هاي المدرسة منطقة السوادات في منطقة الحر في كربلاء. طبعا هاي المدرسة هي بدون فائدة مسويها أحد أعضاء المجلس ناصر ياسري. يعني مدرسة كرفانات مجهزة، يعني مجهزة بكافة المعدات وكافة المستلزمات، ولكنها فارغة، لا يعني لا يوجد طلاب بها ولا توجد يعني طلبة تداوم من خلال أيام الدراسة. يعني هاي الأهالي يناشدون، حقيقة ناشدوا قناة التغيير وإحنا جينا اليوم، الأهالي يناشدون بإلغاء هاي المدرسة اللي هي عليها ملف فساد بدون فائدة. أحد الأشخاص بشغلة عناد سواها اللي هو عضو مجلس ناصر خزعلي عفوا. بالمقابل يردون المدرسة الأولى تنفتح اللي ما كاملة صار لها سنتين. مدرسة فارغة في كربلاء مجهزة، هاي عشوش الحمام والطيور بيها صاير من قد ما تاركيها، يعني ما حد يداوم بيها بمنطقة السوادات. بالمقابل لاغين ذيك المدرسة اللي صار لها سنتين ما كاملة، ما يرضون يكملوها بأيها أحد ملفات فساد، حاطين كرفانات 2 بس ما يرضون يسووها. هاي سواها ناصر خزعلي عضو مجلس محافظة، وما حد يداوم بيها، الأهالي ما يردوها. يعني ليش؟ لأن بعيدة عن المنطقة، مو يم المنطقة، بس بالمنطقة ما يرضون يفتتحوها، ما أدري ليش. يشرح لنا راح أحد المواطنين. شفنا هذين المدرستين، مدرسة في منطقة سكنية ويستفاد من عندها ممكن حوالي 250 طالب أو 150 طالب، ما بين 150 إلى 250 طالب للاستفادة من هذه المدرسة اللي هي عبارة عن بس كرفانات، لا رحلات ولا مستلزمات ولا مراوح ولا حتى ممكن يعني هيئة تدريسية. ومدرسة أخرى تبعد عن هذه المدرسة 3 كيلو في نفس المنطقة، ولكن ذيك طبعا ذيك غير مملوكة لوزارة التربية حسب ما راح نشوف بعد قليل. وأيضا هي يعني كانت ليست بأرض مملوكة، يعني هواي بها تفاصيل، لكن ذيك كانت يعني فقط لأحد المسؤولين اللي راد أن يناغي ويناغم أبناء ذيك المنطقة، فلذلك قام بإنشاء المدرسة الأخيرة اللي شفناها، واللي طبعا بها طلابها كلهم عبارة عن طيور، لأن شفنا عشاش الطيور موجودة داخل هذه المدرسة، رحلات موجودة، كرفانات موجودة، سياج BRC موجود، وتم افتتاحها من قبل مسؤولين في تربية كربلاء. نفس القضية اللي قلت لكم إياها، واحد يعرف يسوق بس ما عنده سيارة، وواحد ما يعرف يسوق بس عنده سيارة. احنا نفس الموضوع عندنا طلاب ما بين هذه المدرسة وما بين هذه المدرسة، لكن منو الأجدر أن يكون هو موجود في داخل هذه المدارس. لكن بالتالي اليوم احنا إذا نريد يعني نفكر بطريقة إيجابية إلى أنه هذه المدرسة الثانية اللي بها أعشاش الطيور فقط موجودة في داخل هذه المدرسة، المن مسويها أنت تدرس بها؟ يعني من طبعا هي مناشدة أو حتى ممكن تكون رسالة إلى الشخص المسؤول اللي موجود في محافظة كربلاء. فلذلك اليوم حقيقة حادثة غريبة جدا، يعني انه مدرسة بدون طلاب ومؤسسة كاملة، ومدرسة بدون طلاب بس ما بها رحلات، وهي ذيك المستفادين من عندها. وسمعنا الاهالي اللي تحدثوا عنها اكثر من مرة، واللي قالوا انه هذه المدرسة هي مفيدة انه. فلذلك خلينا نشوف واقع التعليم بالعراق اليوم وين وصل، واقع الفساد وين وصل. يعني صارت الموضوع أكثر مما أنه بعض السياسيين يذهب إلى قرى، إلى نواحي، إلى مدن، إلى عشائر، إلى شخصيات، إلى رجال دين،
ويبدي هو يحاول أن يقدم نفسه كشخص وممكن ينتخب مرة ثانية. لا، صار الموضوع اللعب بمقدرات الدولة واللعب بمستقبل العراق واللعب بجيل العراق، وأن يسوي لهم مدرسة مثل السهل الممتنع. هذا مدرسة إذا تريد أنت مدرسة وتدرس بيها فروح لفلان مدرسة اللي ما بيها رحلات وما بيها كل شيء، وإذا تريد أنت ما تدرس فأبقى ببيتك قاعد. طبعا بعد شوي راح يكون ويانا إذا جاهز الأخوان زميل المخرج، جاهز ويانا وليد الصالحي. طيب وليد إذا تسمعني، يعني الحقيقة بس قل لي شنو حقيقة مدارس السويدات، وأنت طبعا حاليا متواجد في نقابة المعلمين، ويمكن وياك نائب نقيب المعلمين. شنو حقيقة هذه المدارس وليد؟ إذا هاي. نعم فداء، مساء الخير عليك وعلى كل مشاهدي برنامج بالعراقي. طبعا بعد عرض التقرير الخاص بمنطقة السوادات ومدارس السوادات، يعني مثل ما شاهدتم وشاهد المشاهدين، يعني هناك مدرستين في منطقة السوادات. الأولى لم تكتمل منذ سنتين، وهي مدارس عبارة عن كرفانات والسياج ما يسمى الBRC، يعني لا تكلف الدولة أي مبالغ وإنما مبالغ بسيطة جدا. المدرسة الأولى مجهزة بكافة المستلزمات، الرحلات والسياج والكرفانات، ولكنها ليس في ذات المنطقة، وإنما تبعد 5 كيلومتر عن المنطقة التي يسكنها يعني مئات العوائل في منطقة السوادات الريفية. بالمقابل المدرسة الثانية عفوا لم تكتمل منذ 2 أو 1.5 سنة، يعني الجهات المعنية لم تقوم بإكمال هذه المدرسة لأسباب مجهولة. يعني والمتحدثين من خلال التقرير أو المادة تحدثوا عن يعني المدرسة الأولى، وهي التي تحوم حولها شبهات فساد المدرسة المسجلة. يعني قالوا أن عضو مجلس محافظة كربلاء ناصر الخزعلي هو من قام بإنشاء هذه المدرسة لأسباب خاصة به، وترك المدرسة الثانية وترك التلاميذ الساكنين في هذه المدرسة، ويقدر عددهم 200 أو 250 تلميذ بين متوسطة وابتدائية. طيب وليد، يعني بس إذا ممكن تسأل لنا السيد النقيب، يعني أكو شبهات فساد بالموضوع بكربلاء بتربية كربلاء؟ نعم فداء، يعني ردا على سؤالك، هل يوجد فساد في تربية كربلاء أو لا؟ يعني اليوم كانت مفاجأة لمحافظ كربلاء عقيل الطريحي بالدخول إلى مبنى مديرية تربية كربلاء صباحا واتخاذ يعني مسؤولية أدنى منصب في مديرية التربية إلى أعلى منصب. وهناك حسب ما أشارت مصادرنا الخاصة أن هناك تحقيقات تجري الآن في داخل مديرية تربية كربلاء للاطلاع على هذه. هناك يعني مخالفات داخل المديرية، وهناك أشياء يعني تشير إلى هناك ملفات فساد. يعني من خلال يعني اطلعنا اليوم صباحا، يعني محافظ كربلاء اتخذ قرار بمنع اتخاذ المدارس والمؤسسات التربوية للدعايات الانتخابية من قبل الجهات السياسية. حول هذا الموضوع يعني سينضم معي نائب نقيب معلمي كربلاء ليحدثني أكثر عن هذه الملفات التي وردت اليوم. السلام عليكم أستاذ رضا. عليكم السلام. أستاذ رضا، شنو موضوع ملف التربية في كربلاء؟ يعني هناك مخالفات يقال، يعني بصفتكم جهة تربوية اليوم مسؤولة، يعني حدثني أكثر عن هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة تحياتي لكم ولجميع مشاهدي قناتكم الموقرة. ما يجري في كربلاء لا يختلف عما يجري في بغداد أو في أي محافظة عراقية، ولا سيما بعد انتقال الصلاحيات من المركز إلى المحافظات. زيارة السيد محافظ كربلاء اليوم لمديرية التربية
لا نعدها غريبة حقيقة، على اعتبار يعتبر أن السيد المحافظ اليوم مسؤول التنفيذ الأول في المحافظة ومسؤول عن 5 وزارات. بإمكان السيد المحافظ أن يزور مديرية التربية اليوم أو يزورها غدا أو في أي مكان، لكن خشيتنا في نقابة المعلمين أن يسيس ملف الدوائر. هناك في كربلاء اليوم عندنا مشكلة وقعت في مديرية التسجيل العقاري الأولى وتم غلقها من قبل الوزارة. اليوم مصالح الناس معطلة، لذلك في تربية كربلاء الأمر مختلف تماما لأسباب عدة. العامل البشري والعنصر البشري التي تدير شؤونهم يوميا مديرية التربية يختلف عما موجود في مديرية التسجيل العقاري. ثانيا حقيقة أنا أقولها ومتأكد من قولي وعلى ثقة تامة، نقابة المعلمين في كربلاء المقدسة لن تسمح مطلقا لأي سياسي مهما كان عنوانه للتدخل في مفاصل عمل المديرية تدخلا سلبيا. نحن مع أي تدخل إيجابي. اليوم هناك بعض المسؤولين يتفقدون المدارس ويقدمون خدمات للمدارس، نحن مع هذا التوجه، لكن عندما تتحول الزيارة إلى زيارة سلبية ولا سيما ونحن مع أجواء انتخابية قريبة وحمى انتخابية وتصارع ما بين الكتل، حقيقة سيكون موقف نقابة المعلمين كالموقف الذي اتخذته مع وزارة المالية. لذلك زيارة السيد المحافظ اليوم اتخذ بعض القرارات الصحيحة، منها قد وجه كتابا بعدم استخدام المدارس لأي حملة انتخابية أو رفع شعار انتخابي، وهذا الكتاب حقيقة يعبر عن إيجابية. كذلك السيد المحافظ اليوم عندما زار المديرية العامة للتربية للاطلاع على العمل بعد أن ما أثيرت حملات عبر مواقع التواصل الاجتماعي، البعض منها لا ننفيه والبعض الآخر حقيقة لا نعتقد في صحته. كما أن في مديرية التربية بعض عناصر تمتلك خبرة كبيرة، لكن نحن من دعاة زج الشباب والزج بالمرأة في إدارة مفاصل الدولة ولا سيما الدماء الشابة. ما أحب أن أؤكده اليوم أن السيد نقيب المعلمين الدكتور خالد مرعي قد زار السيد المحافظ في مديرية التربية، والسيد رئيس المجلس المحافظة كان متواجدا أيضا، وقد أوصل رسالة نقابة المعلمين أن أي تغيير يجري في مديرية التربية لا يمكن أن يمر إلا بموافقة نقابة المعلمين. السبب لا توجد ندية في هذا الطرح، بل على العكس اليوم رسالتنا إلى أي مسؤول في المحافظة يجب أن يحترم واقع العمل المهني. اليوم النقابات تقود العالم، النقابات اليوم تقود العالم. اليوم النقابات سلطة من سلطات التشريع والرقابة. اليوم نقابة المعلمين تقدم مقترحات، نقابة المعلمين تعترض على بعض التشريعات، نقابة المعلمين تشخص الخلل. إذن هي انعكاس لرغبة 27,000 تربوي في كربلاء الذي تمثلهم نقابة المعلمين، فلا يمكن القفز عن حقوقهم. طيب أستاذ، يعني عذرا المقاطعة، هناك مدرستين في منطقة السوادات الريفية في ناحية الحر، هذه المدارس يوجد حولها ملفات فساد. يعني قبل قليل كان تقرير على قناة تغيير وبرنامج بالعراقي يتحدث عن هذه المدرستين. يعني من خلال المباشر توعدون الناس أو توعدون أهالي المنطقة بمتابعة هاتين المدرستين؟ لا شوف وليد، كلمة فساد كلمة كبيرة، لا نقول فساد. الفساد حقيقة أموال الدولة عندما تنفق في مكانات غير صحيحة، لكن هناك فساد مهني. هذا فساد مهني. الفساد المهني هو أن نقوم ببناء مشيد مهما كانت مصادر الأموال، أن أقوم ببناء مشيد إن كانت مدرسة أو غير مدرسة على أرض لم أقم بالتأكد من صحة ملكية هذه الأرض. المدرستين التي تم تشييدها قبل أكثر من سنة ونصف، واحدة منها الأرض تابعة للتربية بعد أن قام متبرع من الأهالي بالتبرع. القضية الثانية أن هناك طبعا هي المدارس اللي نتكلم عنها كرفانية، حتى المشاهد يكون على وعي. نحن ضد المدرسة الكرفانية جملة وتفصيلا، وهذا ما يؤكد الكلام اللي نتكلم عنه الآن كانت تحذر منه نقابة المعلمين، حتى في لقاءاتنا مع السيد وزير التربية مع السادة النواب في جميع المستويات نحذر أن هناك أزمة تربوية خطيرة تعصف بالعراق ومنها كربلاء، وكربلاء أكثر. كربلاء يفدها سنويا 10,000 طالب. كربلاء اليوم جاذبة للسكان. أولا لا توجد محددات لانتقال السكان ما بين المحافظات، كربلاء مدينة للكل، مدينة كونية، لكن يفترض أن تتوافق
نسبة الوافدين مع نسبة دخل المدينة وحركتها الاقتصادية والأموال اللي ترد لها المدينة. كربلاء فيها نقص أكثر من 350 بناية مدرسية، لذلك تم الالتجاء إلى الحلول الترقيعية. بعض السياسيين ارتأى أنه لإرضاء غاياته الخاصة أو لإرضاء المنطقة قام بتشييد مدارس كرفانية، وكذلك جلب بعض الرحلات. حقا نحن غير مطلعين عن حتى الرحلات التي تم إثارة الجدل حولها، هل هي تابعة للمديرية العامة للتربية أو من خلال المتبرعين. لكن هنا نقول حتى وإن كانت المقاعد والرحلات المدرسية ليست لمديرية التربية، كان بالإمكان بدل أن نجمد هذه الرحلات في بنايات فارغة لمدة سنة، كان من المفترض أن نستثمرها في مكانات أخرى، وأبنائنا التلاميذ يجلسون على الأرض. وكذلك مدرسة أخرى تم عرضها أيضا أن لاحظتها في مواقع التواصل الاجتماعي ومن خلال برنامجكم. لذلك سوء التخطيط وسوء الإدارة دائما يؤدي إلى هذا الجانب، والأهم من ذلك كله هو العمل بمعزل عن الآخر. اليوم عندما تقوم نقابة المعلمين بعمل، هذا العمل لم يكن بالتعاون مع مديرية التربية أو مع الحكومة المحلية، يكون هذا العمل عمل منقوص. لذلك هذه دعوة من خلال برنامجكم الكريم، أي سياسي يحب أن يقدم خدمة للمديرية فعلى الرحب والسعة، وأهلا وسهلا، شريطة أن يكون هذا التدخل تدخل إيجابي يصب في الصالح العام. لكن متى ما لاحظنا أن هذا التدخل سلبي، وحقيقة اليوم سيد نقيب المعلمين أوعز لجميع أعضاء النقابة من القطاعات وجميع المستويات رصد أي حركة سياسية للمدارس، ولا سيما نحن في أجواء انتخابية، هذه ستسفر عن وجود حمى كبيرة ما بين الكتل السياسية. لذلك نقابة المعلمين سيكون لها دور في هذا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. شكرا جزيلا لقناتكم. شكرا جزيلا. نعم فداء، مثل ما استمعت لنائب نقيب معلمي كربلاء، يعني تحدث عن المدارس في منطقة السوادات الريفية، وتحدث عن إجراءات محافظ كربلاء بحق مديرية تربية كربلاء صباح اليوم. نعم، شكرا لك وليد الصالحي مراسلنا من كربلاء، شكرا لك، شكرا جزيلا. طبعا يعني وليد يمكن من خلال هذا البث المباشر كان مع السيد نائب نقيب معلمي كربلاء السيد رضا القرعاوي، يعني كان أكثر من ملف يمكن يعني مثار بهذه الحلقة. لكن لما نتحدث إحنا عن هذه المدارس عفوا، نتحدث عن هذه المدارس، وهذه المدارس عندما تكون بهذه الطريقة يتم اتخاذها مجرد عبارة عن بس إنه شخص والله يريد يقدم نوع من الإيجابية إلى أبناء المناطق. سنة كاملة هذه المدرسة هي طبعا أحكي عن المدرسة اللي ما بها طلاب، المدرسة اللي مجهزة ومؤثثة وكاملة وما بها أي من الطلاب. هسه إذا يجي واحد ممكن يجي يقول لك والله ما هذه المدرسة احنا قاعد نحاول أن نبدي بها خطوات وما أدري شنو، احنا نجيب نحاول الطلاب وهاي. طيب ما أنت عندك مدرسة أخرى لا بها تجهيزات BRC ولا بها رحلات ولا موجود بها يعني موجود بها طلاب لكن ما بها هذول الأشخاص. فبالتالي اليوم احنا خلينا نفكر بطريقه كلش ايجابيه، الى انه في حال كان هنالك من مسؤول ممكن ان يعني مع احترامي الشديد طبعا لكل مشاهدينا عفوا، مع احترامي الشديد لكل مشاهدينا، اذا في حال كان هنالك من محاولة للضحك على الذقون، فكل عمليات الاحتيال أو خلينا نسميها، طبعا هو لأن السيد نائب نقيب المعلمين في كربلاء يعني حتى من وليد طبعا زميلنا العزيز مشكور على هذا البث المباشر، والجولة أيضا من سأله قال فساد، قال لا شوية كلمة أكبر، هي احنا هو الفساد مو إلا يكون يعني سيد رضا أو أستاذ رضا طبعا، يعني هو مو إلا الفساد أن يكون هو مجرد أن واحد يسرق أمواله وغيرها. عملية أن أنت تجيب يعني الموضوع الغير مناسب في عفوا الموضوع المناسب في المكان غير مناسب، فهنا راح يكون هو عملية فساد. لأن احنا لما هذه المدرسة فاتحيها فقط للطيور، لأن بس الطيور قاعدة بالمدرسة هاي، لا طلاب بها لا دنيا لا كل شيء ما بها، بس هي جاهزة، يعني مجرد انه بس طلاب يداومون كادر الرئيسي يتم حطه، وانتم بالتالي ايضا هنالك من كلمات تحكي دائما او ممكن عبارات دائما تداول في مديريات التربية إلى أنه إحنا نحتاج إلى تعيين كادر تدريسي جديد، كادر تدريسي جديد، وإحنا عندنا درجات وظيفية شاغرة، وعندنا مدرستين، لا وحدة بها مدارس والثانية هم ما بها عفوا مدرسين، ولا الثانية بها مدرسين. فإلى أي مدى وصلت هنالك من ملفات فساد موجودة في العراق؟ نموذج بسيط جدا هذا لملفات الفساد. السيد محافظ كربلاء السيد عقيل الطراحي طبعا اليوم باشر من موقع عدنا
بإدارة تربية كربلاء. ولكن هل من الممكن أيضا، هي رسالة لك سيادة المحافظ، هسه احنا كل هذه الفترة ما كان هنالك من إشارة، أو ممكن تكون عندك ملفات أو تكون بيانات أو تكون عندك مستشارين أو ناس تحكي لك إلى أنه شقد كمية، أو على الأقل هنالك بعض الملفات، ملفات الفساد في تربية كربلاء وأيضا في التسجيل العقاري ما دريت بيها إلا هسه قبل الانتخابات؟ يعني هسه هو هم احنا ما نريد نقول انه التصرف ما كان يعني كان ايجابي ولا كان سلبي، هسه ما اريد انا اكون مقيم لهذا الموضوع ولا قاضي، لكن ايضا ليش اليوم عندنا احنا، وهذه طبعا رساله لكل العراقيين اللي راح يتوجهون للانتخابات وامامهم ثلاث خيارات. الاول اما ان ينتخب الشخص اللي هو عنده ثقه بانه هذا الشخص راح يقدم، او ما راح ينتخب وراح يشطب على الورقه، او ممكن انه هو يروح وينتخب شخص وهذا الشخص راح يرجع عليه بالسلبيه. وانا يمكن اوجه رساله لهذا الشخص اللي راح يروح ينتخب من العراقيين، اخواننا وابائنا وكلهم ذولي اللي ممكن تربطنا بهم علاقه طيبه كعراقيين احنا ممكن نحكيها. فلذلك انا يمكن اوجه رساله ايضا لهذا الشخص راح يروح ينتخب شخص هو مقتنع انه هذا الشخص هو الافضل. طبعا احييه على هذه الخطوه، واللي راح يشطب ايضا راح احييه على هذه الخطوه، واللي راح يروح ينتخب شخص من الاشخاص اللي هم ما قدموا شيء للعراق اقول له حيل بيك و10 بيك ان شاء الله زايد همين، لان حتى ممكن انت بعد تظل تبقى بالسلبيه اللي انت بيها. هي هاي حقيقه، لان اقول لك حيل بيك لان وابو زايد لان انت رحت انتخبت شخص سلبي. فبالتالي كل هالاشخاص اللي راح ينتخبون اليوم يتوجهون، هي رساله موجهه لكم، فتحوا عيونكم، فتحوا ذهنكم، استخدموا دماغكم رب العالمين يرزقكم به، حتى ممكن تفكرون ان شلون عندنا هيك اليوم مدارس احنا كميه التعليم الواصله الى هذه المرحله، انه احنا عندنا مدرستين، وحده بسبب يعني شو بدي اسميها تملق من قبل مسؤول في المحافظه وراح سوى هذه المدرسه، والثانيه اللي هي كانت تحتاج الى ان يكون بها اثاث وما موجوده. فلذلك عنوان حلقه قدامكم: الفاسدون يمنحون الطيور حق التعليم في العراق، ويعني يبعدوا او بدلا عن ابنائهم. نبدي ناخذ اتصالاتكم، تفضلوا. من وين اتصال؟ جابر الجابري، تفضل. أخي فداء، في الواقع أنا أتذكر قبل 50 سنة حينما كنا في الابتدائي الدراسة الابتدائية كانوا يعطونا ملابس وأجلك الله وأجل السامع أحذية وكتب دراسية وحليب وعلاج وجبة غذائية للأمراض الوبائية كالنكاف وغيرها، هذا كله على حساب الدولة. والطالب له قيمته المعنوية، والمعلم وما أدراك ما المعلم يعتبر من شخصيات البلد، يعني كاد المعلم أن يكون رسولا. اليوم يا أخ فداء نجد العكس في مدارسنا، يعني هذه الحكومات المتعاقبة علينا من بعد 2003 لم تكترث للطالب ومعاناته بربك أكو بالعالم ولا حتى بالصومال والدول الفقيرة كلها مدارس طينية، والحكومات فقط منتبهة إلى السياسيين ومناصب السياسيين ومخصصاتهم. في الحقيقة أكو مدرسة لا أريد أن أشرح قصتها، الكل يعرفها، اسمها مدرسة كويت الكرادة خارج. سوينا عليها حلقة سيد جابر، هذه سويت عليها حلقة قبل حلقتين. نعم نعم، تم الاستيلاء عليها من قبل السيد الفلاني لا أريد أذكر اسمه الذي يطلق عليه العراقيين من فرهد الجادرية والشرادة. يا أخي هذا تلكؤ من قبل الحكومة والحكومات المتعاقبة. شو يدلل يعني شنو على أن هاي الحكومات هي جاهلة ومتخلفة، لا تحترم قيمة الإنسان، لا تحترم القطاع التربوي. ما تقول لي شو يستوي الشعب العراقي تجاه هكذا حسالة وزبالة جاءتنا من الدول الغربية وإيران. إيران المصيبة اللي تسعى إلى أن يكون العراق ضعيفا ومنهكا وتحويله إلى مجتمع متخلف مثل شعوبها. والسبب واضح ومعروف لكل فرد عراقي. وشكرا. شكرا جزيلا لك جابر، شكرا جزيلا. وطبعا بالمناسبة ملف عندنا ملف مدرسة كوميت، متوسط كوميت اللي في منطقة الكرادة، احنا حكينا به قبل
حلقات، وايضا كان ويانا طبعا على الهواء مباشره الناطق باسم وزاره التربيه كان ويانا على الهواء مباشره. طيب ناخذ ابو صهيب عندنا، تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمه الله على ابو صهيب. يا عمي انت شو يعني شو تسوي بهذا يعني انا اشوف اليوم هذا البرنامج بصراحه مو مثل ماكو داعي يدرسون الطلاب، شو المشكله يعني عندنا؟ هو البلد كله خربوه. وبعدين راح اقول للعراقيين امام الله وامام التاريخ يا عراقيين، اذا ظلوا هؤلاء الخنازير بالعراق والله اليوم القيامه يظل وضعكم هاي السنه احسن لكم من السنه الجايه. خل اقول لكم ها. وبعدين السيد جابر الجابري ليش تحفظ على عمار الحكيم؟ كل الدنيا تعرف عمار الحكيم نسوانشي وباقي الجادريه كلها، شو المشكله يعني عندك؟ طيب يعني ما مستحين هم من الله يستحون من عندنا. وايران كل ما يحشون قالت لك ايران خلصتنا من الارهاب، ايران اعطتك سلاح على مود واحد يذبح الاخر، هذا يذبح هذا وهذا يذبح لا هذا. ايران خلت تفك الانهر علينا، شوف الله سبحانه عز وجل غضب عليهم طقت السدود عندهم رجع المي لاهل الجنوب. يعني ليش ما تشارك بالايران خلي اسوي هذا؟ هاي المليارات اللي يبوقوها كل واحد من هذول النواب وش اسمه ذاك الحساب. صحيح. يعني هسه يقول لك على الطلاب لا عمي لا يدرسون، هم السنين الجايه اصلا راح يقعدون راح يموتون عوائلهم جوع، الاطفال بدل ما يدرسون راح يروحون يشتغلون ويجدون على مود يوكلون عوائلهم. هذا اللي راح يصير، وانا ابشرك من هسه استاذ هم ذولا نفسهم راح يحكمون، بس راح يجي بمكان العبادي راح يجي هذا النعسان ويشيلون النعسان سنه الاخرى يحطون هذا الاخ شو اسمه والله ما اعرفه. هم المشكله النواب يوم يطلع نواح شكل ما نعرف اسمه. طيب. يعني هاي المصيبه، هم نفسهم ترى لا تعرف، وانت ترى حالك دمك لحالك، انت ما تخاف يصير فيك ضغط سكر. والله راح يصير على الحال هذا اللي دا اشوفه انا بالعراق، يعني ما اعرف والله يعني الله قلت لك هذاك اليوم يا سيدي العزيز، قلت لك هذول الناس هم نفسهم راح يحكمون. انا جاي اقول لك والله لو ما ولا عراقي يروح ولا واحد حماياتهم وبين شو اسمه، وبعدين هم اولادهم يدرسون برا كافيه، يعني شو تريد؟ صناديق جاهزه ومرتبه ومن ايران لعبد الله عليك سفير ايراني قاعد يشخص هذا هيجي وذاك هيجي. هاي تاليتنا احنا. المشكله انه تجي واحد تقول له انت حرامي يفرح. من هي تجي تقول له انت حرامي يفرح. يعني هسه انت والله انا خايف عليك ترى. انا خايف عليك. فرحان انت والله لي روحوا انتخبوا، والله ورا ما تقول والله انتخبوا شخطوا اللي ما يعجبه، انت ماكو تدوخ حالك. العالم ميته من الجوع، والمدارس هسه حط كل المدارس بالعالم جيبها بالعراق، اولاد العوائل راح تموت من الجوع السنين الجايه، راح يطلعون اولادهم هنا. المهم اولاد المسؤولين برا يدرسون. شنو المشكله عندنا؟ هم يجيبون لنا الشهايد ويجيبون لنا شو اسمه المزوره وتمشي امورهم، لان ابوه هو سلف ابوه حرامي هو يصير حرامي، ابوه مزور هو يصير مزور. فمن هسه ابشرك اي قائمه تفوز من هسه احكي لك، اي قائمه تفوز كرديه سنيه ما ادري ايش، هم ذولا نفسهم راح يحكمون، عندهم فلوس وقاعد يمشون الامور. هسه راح بالاخير عمي ذولا مله الكفر وحده، هذول كلهم راح يهتمون النصر والفتح على من هو بالله على شنو الفتح؟ على شنو الفتح؟ طيب شكرا لك ابو صهيب، انا ممنون منك، شكرا حضرتك. يعني بالتالي ممكن يعني ابو صهيب قال انه على شنو انا ما مخثوث او ما منفعل، ممكن طبعا جزء من رسالتنا المهنيه في هذه القناه وفي البرنامج، وايضا كشخص انا ان يعني يكون اكو هيك سلبيه موجوده عندنا بالعراق، فانا احاول ان اشخصها، وانا اكثر مره قلت في هذا البرنامج لما تكون اكو هيك سلبيات، من اكو هيك جوانب، من اكو هيك فساد وصل الى هذه المرحله. احنا يمكن اليوم نتحدث عن الفساد بهذه الطريقه، يمكن ما تحدثنا به قبل 4 سنين لأن كان مثلا بمعدل معين. اليوم وصل إلى مرحلة أنه يعني أكثر من أنه هم السياسيين أكثر من 60-70% من عندهم يعترف يقول لك والله أنا ما سويت. يا أخي كان خزيت روحك أنت بهاي السالفة، تجي أنت تقول لي والله أنا ما سويت، ما أدري بك أنت ما سويت، أنا متأكد 1,000,000% أنت كش ما سويت. تجي اليوم تطلب العفو من الشعب العراقي، لا عافاك إن شاء الله ربنا ولا غفر لك. بالتالي احنا نحتاج الى ان يكون هنالك من شخصيات ايجابيه تجي تحكم العراق، لان مستحيل ترى بال 32-33 مليون ما بيهم 328 واحد زينين، يعني مستحيل هاي ما صايره الا ما اعرف وين. فبالتالي انا راح يعني اليوم ابقى مع هذه الملفات، اظهر ملف خلال هذه الحلقات اللي هي موجوده منا لحد يوم الانتخابات، وكل ما راح نتقرب على الانتخابات كل ما راح تكون كلماتي اكثر شدة على الظالمين والفاسدين، وأيضا أحاول أن أقدم النصيحة، وأنا طبعا ابنكم يعني
في هذا الجانب، واقدم النصيحه لاخواني وايضا ابائي وكل الاشخاص العراقيين، اقدم لهم هذه النصيحه في الانتخابات. فقط هذا اللي انا اريد اوصل له، اريد اوصل الى انه انت لما تروح، اذا تروح تنتخب، على عيني وراسي، روح انتخب، ما عندي اي مشكله، قدم هذه الورقه، ما مقتنع باحد يا اخي اشطب عليها، لا تخلي اكو مجال للفاسدين اللي هم ادنى شريحه في المجتمع ان ممكن تكون موجوده اليوم مره ثانيه في دكه الحكم. ويانا من اتصال ام سعيد. ام سعيد من الانبار، تفضل يا ام سعيد. اي نعم الله يسلمك. يا هلا بيك، تفضل يا خيتي. والله يا اخي الفساد مو بس على الانتخابات، حتى شلون؟ ام سعيد وين شوفوني يا شباب؟ سعد عندنا من الكويت، تفضل يا سعد. الله يسلمك. الو اي ام سعيد. اخي والله على مود بيتنا احنا بالسبعة كيلو بالكرفانات هاي مطلع عن المحافظه. ايه. وبيتنا يعني وار نص هسه لافين علي بطانيات وصار لنا شقد لجنه تروح لجنه تجي وما يفعل يعمرونا يعني. ونشوفونا احنا شكلنا البريد والمطر يعني هبنا بهاي احنا الليل ما ننام ننزح بالمي. نريد لنا شاره لا يا اخوي يساعدونا الله يعطيكم ان شاء الله. بالسبعة كيلو انتو؟ اي نعم. طيب ايش قد جو عندكم يمكن سياسيين جو ياخذوا صور وصوروا فيديوهات، كل واحد شحلطين لهنا. كل شيء يعني يصورون وهاي ما مستعملين كل شيء منهم. طيب شكرا لكم سعيد، يعني الله يعني عشان ما عندي غير هاي الكلمه، ممكن صوت ان شاء الله يوصل للمسؤولين. مسؤولي الانبار خب ابدعوا بهاي السالفه، والله حتى تليفوناتهم قاموا فتلحق شحن وكاميراتهم، كل واحد يجي لهنا، طبعا باقي المحافظات كلها يجي يدب روحه لهنا للطينه ويجي والاخ قام يوزع سبيس. هاي اخر شيء. ناخذ سعد من الكويت، تفضل يا سعد. يا هلا بك يا استاذي، اريد احكي واشارك وتحياتي لك اولا واخيرا. الله يخليك. استاذ احنا بالكويت عندنا طيور مهاجره. اي. جاتنا طيور مهاجره عشعشت وفرخت. اي. يعني عشعشت وفرخت عندنا بالكويت يا استاذي. وتحياتي لك وللبرنامج الراقي وللقناه الموقره. يسلمك الله يخليك، الله يحفظك. احنا ممكن يصير دراسه بالاستعاضه، جيبوا لنا طيور اللي عندكم احنا هم ندرسها، عندنا مدارس مع طيور موجوده ما شاء الله يعني. ليش احنا حرامات هسه الجزء لان ما يكفن؟ لان احنا الطيور المهاجره احنا لها قانون تشريع في مجلس النواب. الله يحب الموضوع يعني ما اعرف يعني قد يبدو مضحك من جانب ويبدو ممكن مبكي من جانب اخر، لكن حقيقه اليوم السياسيين وصلوا الى هذه المرحله انه تبني لي انت مدرسه بها عش مال بس عش مال طيور، يعني عشاش مال طيور ويعني حيوانات سائبه عفوا فقط الها سنه ونص انت عايفها، رحلاتها جاهزه، كرفاناتها جاهزه، حاط لها سياج، مجرد انه بس بهذه الطريقه ستحكي حتى لو تقول لي على نفقتك الخاصه عسى ما ذابهم من فلوسك انت، بس مو بهالطريقه، مدرسه هاي اسمها مدرسه، هاي مركز للتعليم، هذه كانت قبل قلعه لا يمكن دخولها، يعني انت بس تخيل كان هناك قانون يمنع منعبات ان تدخل انت بسلاحك الشخصي لو ما كنت رئيس دوله، تدخل بسلاحك الشخصي الى المدرسه، صور مدرسه لها حرمه، يعني هاي هو اصلا بالجامعه يسمون الحرم الجامعي. ناخذ اتصال. ابو حكمه تفضل من الموصل، تفضل ابو حكمه. مرحبا استاذ. يا هلا بك اخوي تفضل. استاذ بالنسبه للتعليم، هسه التعليم اضرب عليه علامه اكس. لان تروح هسه للاعداديات الله وكيل ما يعرفون يكتبون جمله بالانجليزي. اين التعليم؟ اين بطيخ يخلي ينطون حقوق الناس. الناس تعبانه، هسه خلي حيدر العبادي يطلع على المحاربين مال الجيش السابق. لحد الان راح يدخلون كلهم موسوعه جينيس، لان 13 سنه معاملاتهم بالمحاربين لحد الان. والبرلماني قبل ما يخلص المده ماله قبل ما يخلص يقول له هاي التقاعد بعدها بالبرلمان بالمناسبه تقاعد، مو هذا يمنع 13 سنه هسه الاف المعامله بالمحاربين ببغداد. طيب شكرا لك لحد الان هم كلهم على الشحن مخليهم. طيب شكرا لك ابو حكمه، شكرا جزيلا. يعني بالتالي احنا يمكن دائما ما اعرف والله شو نقول، لكن هذا الشيء اللي احنا اليوم قاعد نتحدث به، هذه المدارس بهذه الطريقه لما يوصل التعليم بهذا المستوى المتدني، احنا طلعنا اكثر من مره، طلعنا موضوع المدارس ومصادرتها، يعني كل شيء شفنا طبعا على المدرسه، ناس تصادر وتشتري القاع مالتها وتسويها مول،
واحد يجي يلزم طالب يشبع كتل ويطق اذاناته خشمه دم ودنيا والله على مده عاقبه. استاذ اليوم يعني اليوم لا الطالب هو حتى ما اكفي يعني لا استثني احدا من هذه القضيه، لا الطالب اليوم بعض الطلاب والله العظيم يمكن لا يحملون قيمه للادب في مدارس العراق، بحيث ممكن هذا الطالب تلقاه يتجاوز على المدرس بطريقه يعني فظه جدا، وهي تعبر طبعا عن اخلاقه وتربيته. ولا المدرس اليوم هذا المدرس اللي كنا نشوفه بعين الكبيره، احنا مع احترامي واعتزازي بكل المدرسين، هناك مدرسين يحطون تاج على راسنا لكن البعض من عندهم ولو قليل، لكن هذا المدرس اصبح هو شخص تحسه انه فقط يريد يتسول الاموال من الطلاب مالته. ولا احنا عندنا اليوم ابنيه مدرسيه مثل باقي العالم، ولا احنا اصلا عندنا اليوم ممكن مناهج ذاك اليوم يدخلوا لي احدى المعارك الجدليه الموجوده في الدين الاسلامي، احدى المعارك الجدليه تدخلوها بالمنهج هي اصلا بين علماء الدين هنالك من جدليه حول هذه المعركه، ومن الذي انتصر واي طرف كان هو الخاسر واي طرف هو كان الرابح. تجي انت اليوم تدخلها بالمنهاج، واكثر مره ايضا حكينا على هذا الموضوع الى انه موضوع المناهج التعليميه. فاذا ملف التربيه والتعليم في العراق يحتاج الى ان يكون باعاده هيكله. الفساد استشرى حتى في هذا، حتى في طباعه المنهج، في طباعه الملازم، في كميه التدريس. بالتالي هذا اكو جانب، وجانب عندنا مشرق ايضا من النماذج الجيده اللي شفناه في احدى المحافظات. اتصور في بغداد كان هنالك من ادخال تكنولوجيا المعلومات والشبكه العنكبوتيه الانترنت على الدراسه بحيث تكون هي واقع الحال للتدريس والتعليم. طبعا بغض النظر عن اللي تشوف صوت طلاب او عفوا مدرسين اللي حكوا بيها، واحد يقول له احنا نريد نسوي يعني فكره رباعيه الابعاد عن المدرسه حتى الطالب يدخلها. هو قاعد يحكي طالب يعني عمره 9 سنين صف 3 ابتدائي، وانا يا رباعيه الابعاد الله يخليك، هو هسه بالتليفونات اذا ينسى الباسورد ما يعرف يرجعه. فبالتالي خلي نتحدث احنا بنظام تعليمي جيد. هذا العراق اللي كان مو قبل 2003 حتى لا احد يحسب لي اياها على فريق، يا اخي هذا العراق اللي من يوم تاسست به المدارس لليوم هو كان جيد وايجابي، قدم اشخاص ايجابيين، قدم تعليم رائع، كان يعتبر قبلة التعليم في العالم العربي والعالم الغربي. وهذا العراق اللي كان بمدارسه تضرب بها الامثال في كمية يعني التعليم وكثافتها ورزانتها ورصانتها. يعني كنا نعرف إلى أنه من ضمن الجامعات، إذا كنت أتحدث عن الجامعات في المحافظات أو في العراق، وجامعة الموصل هذه الجامعة اللي خرجت عمالقة في العراق، إذا جامعة بغداد تكنولوجية مستنصرة، كل الجامعات اللي موجودة اللي خرجت يعني شخصيات إلى اليوم هي تعمل على إدارته. وأغلب السياسيين، أغلب مو كلهم لأن البقية كلهم سالفتهم ماخذيها يعني بالتزوير، لكن نصف خلينا نسميها نصف هؤلاء إذا مو أكثر شوية من نصف من السياسيين اليوم موجودين متخرجين من هذه الجامعات والمدارس. إذا أنت قلبك ما يحن وما يرف على التعليم عندك بالعراق يعني لا بارك الله حتى بقلبك ولا بضميرك، إذا أنت ما تملك الضمير حتى أنه أنت تعمل على أن تقدم شيء إيجابي للعراق. يا أخي ليش موجود أنت موجود في حياتنا، ما غث يا سياسي يا فاسد، أنت موجود في حياتنا حتى بس مجرد تبوق. مو خلاص هسه حتى البوق خلاص ما بقت فلوس عندنا، لا بقى فلوس، لا بقت مي، لا بقت حصه، كل شيء ما بقيتوا. شو تريد بعد تاخذ انت؟ ارواحنا هم بقتوها، بعد ايش بقى؟ شنو البقى اللي انت تريد تستهدفه بالايام الجايه خلال 4 سنين الجايه ان تبوقه؟ وشنو اللي تريد تقدمه؟ انت جاي على احنا اليوم عندنا محافظات خربانه منتهيه كلها، لا بنى تحتيه، لا بشر، لا بيت، لا ابنيه، كل شيء ما بيها، ثقافه ما بيها صارت، لان ثقافه داعش كانت هي موجوده من 4 سنين. فانت جاي على شنو؟ انت شو تريد بعد؟ انت شو تردون؟ انتوا يا ثله يا فاسده يا حاقده يا ما اعرف شو يصح لكم انتوا لازم يصحوا لكم العملاء. انتوا شو تردون بعد من العراق؟ شو تريد بعد؟ شو تريد تاخذ بعد؟ شو تريد ممكن تسوي؟ هي هذه اليوم الشيء اللي انا دا اقول عليه. فبالتالي اليوم نحتاج احنا ان يكون عندنا وعي، الوعي يكون عالي جدا باتجاه عراقنا وباتجاه ما ممكن ان احنا نقدمه. طبعا خلينا فقط ايضا انوه على البث المباشر احنا على الفيسبوك. شباب عندنا كومنت اللي حق ناخذه ولا لا؟ طيب خلينا ناخذ التعليقات اللي عندنا. طيب ايه طيب هسه خلينا ناخذ التعليقات. طيب اول تعليق من ويانا صهيب العراقي.
السياسيين همهم الوحيد يعني بعد ما طالع عندي زين مصالحهم الشخصيه. شكرا لك صهيب. طبعا منو عندنا الاخ؟ نستاهل حتى ننتخبهم. طيب جيد، شكرا طبعا للي علقوا ويانا على الفيسبوك. المهم ايش قد عندنا بقى وقت شباب؟ طيب خلينا اقول الكلمه الاخيره قبل نهايه هذا البرنامج. هي رساله، واحنا دائما في نهايه البرنامج هذا اوجه رساله، لكن بعض السياسيين عندنا الفاسدين طرشان عميان وخرسان، واتمنى ان شاء الله يبقون طول حياتهم هيك حتى نخلص من عندهم. المهم نتمنى من كل العراقيين، وهذه رساله قناه التغيير ورساله البرنامج، نتمنى يكون عندكم وعي عالي جدا. الانتخابات ما بقى لها الا تقريبا حوالي شهرين، بالشهرين ذني حاول تستجمع افكارك، حاول تستجمع ارائك، وحاول تستجمع قناعتك وتذهب الى الانتخابات. في حال انت ذهبت فانا مع ان تذهب، يعني هسه اليوم حتى ابو صهيب يقول لي شنو تقول لهم يروحون؟ لا انا هم يروحون، يروح حتى السياسي هذا يشوف كميه الناس الداخله، حتى تطلع ملفات الفساد، حتى كارت ابو العشره يقوم يمشي ويصورون اياه ويجيبون اياه ونفضحهم هنا على الهواء مباشره. بالتالي انت روح للانتخابات من تروح وما مقتنع باحد، واذا كنت مقتنع الموضوع يخصك انت وانت تتحمل مسؤوليته امام الله وامام المجتمع، هذا الموضوع يخصك. واذا كنت ما مقتنع روح اشطب على ورقتك، هذه الورقه اللي انت اليوم تملكها حق بان تقدم انت بها. عندك اليوم دائما اقول اني هذه الكلمه، اليوم امامك مسؤوليه شرعيه ومسؤوليه انسانيه. لا تكون انت انسان مسير، كن مخير وصاحب الاختيار. بالعراق انتهى، نلتقي دائما على خير، الى اللقاء.